السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهارده إن شاء الله هنتكلم عن الديدان الدبوسية أو الديدان الخيطية. دي ديدان رفيعة جدا وصغيرة جدا بتهاجم جسم الإنسان، وخاصة الأطفال. طبعا ممكن أيضا بتصيب الكبار، لكن معظم الحالات موجودة عند الأطفال. وده نتيجة ان الاطفال ما عندهمش وعي صحي كافي، وبالتالي ما بيهتموش قوي في بعض الاحيان بالنظافة الشخصية. طبعا الديدان دي منتشرة جدا على مستوى العالم، وبالذات في المناطق اللي هي معتدلة في المناخ بتاعها، وبتنتشر اكتر في المناطق الريفية والمناطق الشعبية. هي اكتر مرتبطة بقلة النظافة الشخصية، مرتبطة بقلة الوعي الصحي، وبالتالي المناطق دهيت بتبقى الديدان دي منتشرة فيها أكتر. ناخد بالنا إن هي بتتميز بأعراض معينة. من أهم هذه الأعراض الحكة حوالين فتحة الشرج، أو الحكة حوالين فتحة المهبل بالنسبة للأطفال البنات. أول ما نلاقي الشكوى دهيت لازم الطبيب يفكر على طول إن التشخيص ممكن يكون الديدان الدبوسية. طيب، من ضمن الأعراض الأخرى إن الطفل ده ممكن يحصل له توتر، لأن الطفل ده أساسا ما بيعرفش ينام بالليل كويس نتيجة الحكة دهيت، وخروج الأنثى الديدان دهيت علشان تبيض حوالين فتحة الشرج. ده بيسبب له إن هو قلة راحة، قلة نوم، كل شوية بيحك حوالين فتحة الشرج بالليل. وبالتالي الطفل ده بيصحى الصبح يروح المدرسة، ينام في الفصل مش عارف يركز كويس، وطبعا التحصيل الدراسي بتاعه بيبقى ضعيف. من ضمن الأعراض الأخرى في بعض الأحيان وجع في البطن، في بعض الأحيان غثيان، في بعض الأحيان قيء، ساعات اللعاب يسيل من الفم، ساعات الطفل ده بيحصل له زي أنيميا وزغللة في العينين. طبعا كل دي الأعراض الدكتور بياخد باله منها، والأم بتشتكي إن الطفل بيعاني منها. في بعض الأحيان أيضا وجع في البطن، الطفل ده ساعات بيجيله مغص. في بعض الأحيان الديدان دهيت اللي هي بتبيض حوالين فتحة الشرج ساعات بتدخل زي ما قلنا في فتحة المهبل عند البنات، وبالتالي ممكن تؤدي إلى التهابات في القناة البولية، وممكن تؤدي أيضا لالتهابات في الغشاء البريتوني وآلام شديدة في البطن. طيب، بالنسبة ل... دي الأعراض بتاعتها، لكن عادة مفيش مضاعفات خطيرة. هي أكتر حاجة بتعملها حكاية موضوع الهرش دهيت، وده في حد ذاته بيخلي الطفل متوتر وعصبي زيادة عن اللزوم. طيب، بالنسبة لطرق العدوى، هي بتنتقل بالبويضة. البويضة بتاعة الديدان دهيت بتنتقل من طفل مصاب لطفل سليم عن طريق الأكل والشرب الملوث أو الأيدي الملوثة، لأن الطفل ده بيحط إيديه ويحك في فتحة الشرج، وبالتالي فتحت الأظافر بتبقى البويضات. فلو ما غسلش إيديه كويس بالمية والصابون، ده ممكن يصيب طفل آخر. وطبعا زي ما احنا عارفين ان الطفل اللي هو مصاب ده ممكن يلعب بألعاب معينة، او ممكن يحط ايده على المقابض، او بيحط ايده على الترابيزات. كل الاماكن دهيت اصبحت ملوثة بالبويضات. مع الاسف الشديد النوع ده من الديدان منتشر جدا في الاسر، وبالتالي لازم عشان نعالجه لازم مش نعالج الطفل بس، لا ده احنا لازم نعالج الاسرة كلها. من ضمن العلاجات الناجحة جدا عقارين ممتازين، الميبندازول والالبندازول. الاتنين دول بيجيبوا نتائج ممتازة، وهي عبارة عن جرعة واحدة فقط لا غير. بنقررها بعد اسبوعين علشان نقضي على اذا كان في ديدان خرجت من البويضات،
يتقضي عليها هي كمان. طبعا بالنسبه للعقارات ديت او الميبندازول والالبندازول، العقارين دول اساسا ما بنقدرش نديهم للاطفال اللي اقل من سنتين، وما بنقدرش نديهم للحوامل او للسيدات اللي بترضع، خصوصا في اول سنه في الرضاعه ما بنفضلش ان احنا نديهم. طيب بالنسبه لطرق الوقايه، طرق الوقايه اهم شيء ان احنا نقص ضوافر الاولاد، ونشجع الاطفال على انها تغسل ايديها بالميه والصابون قبل الاكل وبعد الحمام. وطبعا مهم جدا جدا ان الام تغير الملابس الداخليه للاطفال يوميا. وطبعا بالنسبه للطفل المصاب لازم نغسل الملابس بتاعته بميه سخنه، ونجففها ايضا بهواء ساخن. ونحاول بقدر الامكان نهوي البيت، كل ما دخل البيت الشمس كل ما كانت البويضات دهيت صعبه ان هي تعيش. نخلي بالنا ان البويضات دي ممكن تعيش على الاسطح وعلى التربه وعلى المقابض وعلى اللعب بتاعه الاطفال حوالي 3 اسابيع. وبالتالي احنا بنقول عشان كده ان هي بتنتشر في الاسره كلها، لدرجة ان هي ممكن ايضا تبقى منها البويضات دي صغيرة الحجم، ممكن تدخل عن طريق الانف والشخص يبتلعها وبعدين تكمل دورة الحياة بتاعتها. وبالتالي احنا طبعا بننصح الامهات ان هي ما تنفضش الملايات، لان ممكن يكون فيها غبار محمل بالبويضات دهيت. كذلك ما نكنسي بالمقشة وفي ناس قاعدة موجودة، لأن طبعا دي ممكن تثير الغبار، وممكن حد يستنشق هذه البويضات ويتعدي من البويضات دي. طبعا بننصح برضك الناس اللي هي بتشتغل في الحضانات أو في المدارس وكده، بأن هي تحاول بقدر الإمكان تنظف الترابيزات واللعب وتطهرها، على أساس ما ننقلش العدوى من شخص او طفل سليم لطفل يعني من طفل مريض لطفل سليم. طب طرق التشخيص ازاي؟ مع الاسف هي نادرا ما تظهر البويضات دي في البراز، لكن احنا بنحط شريط شفاف لاصق على فتحة الشرج في الفترة اللي هي بتاعة الفجر قبل ما الطفل يصحى او قبل ما يخش الحمام، ونحط شريط اللاصق ده على فتحة الشرج. وبعد كده بناخد هذا الشريط نحطه في علبة مغلقة ونوديه المعمل على اساس يتم فحصه. بكده ممكن نضمن ان احنا يعني نلاقي نتيجة كويسة او التشخيص يبقى سليم. لكن في بعض الاحيان الامهات لما بتفحص فتحة الشرج بتاعة الاطفال الصغيرة، ممكن تمسكي البطارية كده هوت، وبالليل اثناء ما الطفل نايم تشوفي فتحة الشرج، لو لقيتي فيها ديدان نعرف على طول، الدكتور على طول بيعرف ان الطفل ده عنده الديدان الدبوسية. لكن بالنسبة لفحص البراز العادي نادرا ما بنلاقي البويضات بتاعة الديدان الدبوسية. نلاحظ ايضا ان الاطفال دول في بعض الاحيان بتبقى ريحة الفم بتاعتهم كريهة، وزي ما اتفقنا التركيز بتاعهم في المدرسة بيبقى ضعيف شوية. لازم نبقى احنا واخدين بالنا كأبهات وأمهات ان الطفل ده بيبقى طول الليل قلقان من الهرش حوالين فتحة الشرج، وبالتالي بيبقى التركيز بتاعه تاني يوم ضعيف شوية، وفي نفس الوقت بيبقى زي ما اتفقنا ان الولد ده او البنت بيبقوا عصبي شوية. النقطة التانية اللي انا احب الفت النظر ليها ان في بعض الوصفات الطبيعية بتجيب نتائج كويسة، زي التوم. التوم من ضمن الحاجات اللي بيجيب نتائج ممتازة. الجنزبيل
ايضا من ضمن الحاجات اللي بتجيب نتائج حلوه البابونج، بردك بيقضي على الديدان. ايضا ممكن نستخدم جوز الهند، بيجيب زيت جوز الهند بيجيب نتائج حلوه. طبعا بذور اليقطين بردك بتجيب نتائج حلوه لطرد الديدان. كل الحاجات دي مفيده. طبعا بننصح بالنسبه للامهات ان هي تغسل الخضروات بميه وخل. يعني تنقع الخضروات في ميه وخل، لان الخل ده برضك طارد بالنسبه للبويضات اللي موجوده على الخضروات وكده. بيقضي عليها. وده مهم جدا جدا ان احنا نحاول بقدر الامكان يبقى الاكل بتاع الاولاد بتاعنا صحي. مهم جدا جدا. زي ما اتفقنا ان الاولاد يغسلوا ايديهم بالميه والصابون، وزي ما اتفقنا الملايات لازم تتغير على الاقل مرتين كل اسبوع، خصوصا بالنسبه للاطفال. وما نشجعش الاولاد على ان هم يستخدموا حاجه الغير. يعني اذا كان في مثلا فوطه ولا حاجه شخصيه، يبقى الطفل بس هو اللي بيستعمل هذه الادوات الشخصيه. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا، وشكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.